السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم، قناة أميرة ديزاد للموديلات. إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم موديلات جديدة وحصرية من قنادر القطيفة اللي راهي دارجة هذا الموسم. هكذا البنات تقدروا تهزوا بعض الافكار من هذو الموديلات. اول موديل معنا هذا مخدوم في القطيفه ال pailletée والقطيفه royale، واللي مزين بال perlage كما راكم تشوفوا، و les manches تاعو ال manche هذا تاع الكشكش. وكما عودتكم ديما toujours نجيبلكم الموديلات الجديدة والحصرية. اما هذا الموديل مخدوم في القطيفة gros fil معدسة ومزين بال perlage، موديل روعة. موديلات يليقوا للأفراح والعرايس. هذا الموديل مخدوم في القطيفة المعدسة simple avec des manches corbeille. أما هذا الموديل مخدوم بالقطيفة royale وبال tulle ومزين كما راكم تشوفوا في الفيديو بال pierres diamant وال strass. وهذا الموديل style قبائلي ومزين هنا في الصدر كما راكم تشوفوا بال zigzag وب les galons، و les manches تاعو هنا تشوفوا بالفولار. هذا راه موجود يتباع في المحلات، مخدوم بهذا les motifs تاع القبائل. البنات اللي سقسوني على هذو الموديلات وين يتباعوا، شوفوا البنات راني حاطه الاسم تاع الخياطين او les boutiques اللي يبيعوا في هذو الموديلات، روحوا ليهم للانستغرام او تيك توك و commandez من عندهم. شوفوا البنات هذا الموديل مخدوم ب les fleurs في les côtés وفي les manches وبالحزامه، موديل روعه. أما هذا الموديل مخدوم في القطيفة الهواء ب les manches تاعو manche مروحة ومزين في les manches وفي الرقبة بال galon تاع ال strass. هذو الموديلات يليقوا للنساء والفتيات اللي مهتمين بالأناقة والجمال. خليكم البنات معايا هكذا بتشوفوا كامل الموديلات اللي جبتهم لكم تاع نهار اليوم. إذا عجبكم حبيباتي الفيديو ما تنساوش تشتركوا وديروا لي j'aime باش يوصلكم الجديد. اما هذا الموديل cache-cœur ونشوفوا هنا مزين في الصدر في les manches ب les pierres en couleur. ما بغى لي هنا غير نقول لكم فرجة ممتعة للجميع ومع السلامة. نتلاقاو في فيديو الجاي إن شاء الله.